وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. سبحان الله سبحان الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. سبحان الله سبحان الله. ربنا بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. سبحان الله سبحان الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. سبحان الله. الحمد لله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله. إن ربي لسميع جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له سبحان الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. قريب. الحمد لله. أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله.
شكرا قال تفضل شكرا جزاك الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. جزاك الله جزاك الله سبحان الله. أي غير سبب جزاك الله. وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله سبحان الله جزاك الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.